السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أهلا وسهلا بكم مجددا في فيديو جديد وفي يوم جديد. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إذا كنت أول مرة كتشوف الفيديو ما تنساش اشترك معنا في القناة باش يبقى وصلك الجديد والجديد المفيد إن شاء الله. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله اليوم غادي نوريكم طريقة إعداد شاشة سامسونج الذكية بحجم 75 بوصة خطوة بخطوة من اللحظة اللي كيشغل فيها التلفاز لأول مرة إلى النهاية. أول حاجة غادي تظهر معكم واجهة ديال الترحيب. من بعد كما كتشوفوا معايا هنا كتعطيك هاد لابليكاسيون هادي انك يا اما غادي تدخل عن طريق تبروغرامي هاد الجهاز ديال التلفاز عن طريق تيليكوموند او عن طريق الهاتف سمارت فون. اذا هذه الطريقه كيفاش انك تسكانيها، يعني تدخل عن طريق الهاتف وتبروغراميها من هاتفك سواء اندرويد او الايفون. كتسكاني هذا الكود بار اللي كيطلع لك هنا في الشاشه وكتاخذ الهاتف ديالك ملي كتسكانيه كيعطيك اوتوماتيك. وهاد لابليكاسيون هادي هي كما كتشوف معايا على الهاتف كتسكانيها وكتيليشارجيها وكتخدم بها. هذه الا بغيتي تبروغراميها بهاتفك الخاص سواء كان اندرويد او الايفون وكتخدم بها، بغيتي تصيفط ليها شي ابليكاسيون من التليفون كتصيفطها، بغيتي تشوف شي حاجه من التليفون اولا تبروغراميها اولا تقلب القنوات من التليفون ديالك، كتكون دخلتي هذه المرحله. اذا هنا غادي نتجاوز هذه المرحله غنمشيو ديريكت للتيليكوموند، غنحاولوا حنا نبروغراميها بالتيليكوموند. من بعد كيعطيك تسيليكسيوني لاريا اللي انت فيها، يعني الزون اللي انت فيها، واش في المغرب ولا في الطليان ولا في اي بلاصه، كتدخل الدوله اللي انت حبيتي. من بعد باش كتاكتيفي هذه المرحله كيعطيك تدخل هذا الكود. هذا غالبا كيكون من 1 حتى 4 او الاربعه ديال الاصفار على حسب البلد اللي انت كتواجد فيه. من بعد فاش كتدخل هذا 4 ديال الكودات هذا كدير ليه اوكي وكدوز للمرحله الثانيه. اوكي فاطو الورا هنا غادي ندوزو للمرحله الثانيه، كنعاودو نسكانيو هاد الكود هذا الثاني جوج مرات كنديرو اوكي. من بعد كيعطينا على حساب هاد سامسونج هاد الشاشه الريموت هادي على حسب اش من فيتشات اللي كنخدموا بها، واش غنخدموها بساتوليت او لا عن طريق الواي فاي او لا ندخلوا ليها كود ديال الواي فاي. حنا غنكونيكتوها غنديرو سيليكسيوني باش ندخلوا يعني البروغراماسيون ديال الواي فاي باش ندخلوا ليها الكود ديال الواي فاي. هنا كنختاروا يعني لي ساتوليت اللي عندنا، سواء كان عندك هورتبورت كدير كان عندك استرا او النايسات او اي اتجاه اللي انت كتحاول انك باش تشدوه. هنا عندنا بالنسبه لينا حنا كاين هورتبورت هنا كان يعني كنبروغراميو على هذا وكنسيليكسيوني باش ندخلوا وكنزيدوا ناكتيفيوه حتى يعني حتى الكود ديال الواي فاي. اذا كما شفتوا معايا ملي سيليكسيونينا يعني درنا لي ساتوريت اللي حبينا اللي حنا عندنا الهورت بورت، كنسكانيو كلشي وكنديروا واحد الاناليزي ديال الريشيرش. من بعد كيطلع لينا اننا باش ندخلوا واحد الكود ديال الويفي اللي كان عندنا، سينو يكون عندنا الكابل راه كنكونوا ديجا دايرين الكابل ما كيطلبش من هذه المرحله. حنا في هذه الحاله هنا ما عندناش يعني الكابل متصل بالانترنت متصل بالجهاز التلفاز، غندخلوا الكود مانوال يعني بيدينا. كنطلقوا الكونيكسيون من التليفون اللي عندنا وكنقلبوا على السميه ديال التليفون هو اللي عندنا وكنحاولوا ندخلوا الكود ديال الواي فاي وكنتبعوا المرحله الى النهايه. نتمنى باش الفيديو ما يكونش طويل عليكم، ولكن اذا تبعت المراحل من البدايه الى النهايه غادي تتمكن من اعداد جهاز سامسونج كما شفتوا معايا في الفيديو. اذا هنا كيتصل لينا بالانترنت كندوزو للمرحله الثانيه، وهو انه البريفاتو يعني كتسيليكسيوني لنا اوتوماتيكو. هنا كنحاول نوافق على هادشي كامل اللي كيعطيني هنايا باش من بعد افيزو يعني الا كانت شي حاجه ولا هذه كانت شي ابليكاسيون اولا شي حاجه بغيتي تدخلها كتكون يعني جا ما بلا ما كيعطينيش الاعدادات بزاف. هنا كندير اوكي باش كنفوت هاد المرحله اللي عطاتني اللي هي ديال لابليكاسيوني وكتحاول كتسكاني هنا اوتوماتيكو. هنا كذلك بغيت نتبع على بالتيليكوموند راه كنبرك على اوكي وكندوز للمرحله المواليه. بغيت ندخل عن طريق شي سيت اولا شي بروغراماسيون اولا شي سيرفور راه كندخل عن طريق السيت اللي كيعطيني هنا بهذا الكود بار هذا. راه اون فوا غنسكاني غادي يطلع لي اوتوماتيكو. هنا انا كندخل بالادمي ديال التيليكوماندو غندير اوكي وكندوز للمرحله المواليه.
هنايا كيعطيك عاوتاني بالنسبة إلا بغيتي تدخل شي ابليكاسيون كتسكانيها كتولي تدخلها، كندير ليه من بعد كندير دوبو وكندوز للمرحلة اللي مواليها باش نوصل لإعدادات تحميل القنوات واشتغال التلفاز لأول مرة. هنا كنحاول ديما نفوت ندير سالطة سالطة وندوز للمرحلة الموالية لأن كيعطيني الإعدادات كلها لأن هاد التلفاز أول مرة غادي يشتغل. هنا كنسيليكسيوني كان واحد الكود، هنا كنحاول هاد الكود هذا ولا كيطلع ليا هو اللي كنحاول ندخلو باش كندوز للمرحلة الموالية. إذا بعد فاش دخلت كلشي كيعطيني أنني باش ندخل القنوات وجميع القنوات كما كتشوفوا معايا. كيعطيك هنا عاوتاني تختار بالنسبة للكونفيغوراسيون ديال لي ساتوليت اللي هي عندي، كندير اوكي كندخل مانوالي اولا اوتوماتيكو، كنختار اوتوماتيكو وكندوز للمرحله المواليه. هنا كتشتغل كيعطيك اشاره باللي التلفاز تقريبا على وشك الانتهاء من البروغراماسيون ديالها. كتحاول هي تجمع كاع لي زابليكاسيون ديالها كاملين وكتطلع لك في الشاشه واحده كما شفتوا معايا من على الصوره. هنا كتعطيني جا ان ابليكات كاع لي زابليكاسيون كلهم ندخلوا. هنا بغيت نشتغل بها عن طريق السيرفور اولا عن طريق الويفاي، غادي نشتغل بكاع ثلاث القنوات هادو. هاد المرحله هادي راه دوزناها. بغيت ناكتيفي هنا ندخل شي ابليكاسيون اخرى جديده راه كنولي كندخلها، بغيت نمسح شي ابليكاسيون راه كنمسحها. اذا هاد المرحله اللي حد الساعه في هاد المرحله هادي راه فتنا كاع المراحل لتدخيل الكود وكذلك الابليكاسيون. من بعد غادي نحاول نمشي اوتوماتيكو باش ناكتيفي ونشغل القنوات. اذا انا كنختار النوع ديال الاتجاه اللي عندي في هاد اللي انا مركب فيه البارابول ديال انفيكسي وكالونسي الروشيرش ديالي باش ناكتيفي القنوات. هنا كما كتشوفوا معايا على الصوره كتقوم بسيليكسيوني كاع القنوات والجهه يعني قنوات التلفاز وكذلك الراديو. كنتسنى بعض ديال الوقت حتى تكمل من الروشيرش ديال كاع القنوات كلها ومن بعد كندير اوكي ونسيليكسيوني. ملي كنوصلوا لهاد المرحله هذه تقريبا حنا في المرحله الاخيره، ما بقى لنا الا نسجلوا يعني القنوات ديالنا وتشتغل معنا التلفاز. اذا ملي كدير لينا 100% كندير اوكي وكنسيليكسيوني وكان اورنجستري كاع لي قنوات اللي طلعوا عندي. وفي هذه المرحله هذه كنكونوا سالينا كاع الاعدادات ديال هذا التلفاز هذا، ما بقى له الا يشتغل ونقلبوا على القنوات. ومن بعد كندوز لمرحله اخرى اللي هي ترتيب القنوات او الغاء بعض القنوات التي لا نريدها ان تكون على التلفاز ان اردنا. اذا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى باش يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا منه. الا كنتوا استفدتوا منه ما تنساش تخلي كومونتير او اي سؤال كان عندك في الذهن تاعك وتشترك في القناه ليوصلك ديما الجديد والجديد المفيد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.